صباح الخير الابطال، مزيان بخير، اموركم هانيه. اليوم عندنا واحد الشوتينغ مع عديل. سلام عديل. تحياتي. صباح بخير. اليوم غادي نصور لهاد الاوتفيت هذا ديالو، صراحه الله ناضي. نصوروا له تصورات هنايا في حمريه. دابا راح نحدا فولي بيليس والبوطو كان رايكم تعرفوا فولي بيليس. نصوروا لعيبات هنايا، نمشيو عاوتاني نتحركوا شي بلاصه. يكون ستريت ما حاطينش واحد البلايص اللي دايرينو في بالنا. دايرين ستريت البلاصه اللي تبان لينا مزيانه غنصوروا فيها، وغتجي مع الاوتفيت ديال العادي راه غادي نصوروا فيها. المهم نتوما غادي تشوفوا داكشي كيفاش غادي يكون، كيفاش غيدوز. نتصور بيان صور غنحطو نتوما تشوفوهم كيطلعوا ونتوما معانا. عمر وانا نغامر. في بالك عاد ضروري. ناريات شحال هادي يلاه في بداية ديالو كنا خرجنا صورنا واحد ستريت بحال هكذا، صورنا في الكاميرا، مشينا للدار ما لقيناش التاو. عرفتي واحد البلاصة شدات البكيه بغات تاكل. شاف الصور خاطر رجعت فيه صافي ما بقاش التاو.
التليفون. هنا نصوروا هنا.
جا فولي بيليس ودابا جيت من اسماعيل. المهم واحد البلاصه هنا واحد الدروج جيت من اسماعيل. مازال ان شاء الله غادي تشوفوا بزاف تاع لي فلوغ مع عادل، بزاف تاع لي فيديو غادي يكونوا معاه. كل خطره غيكون عنده واحد الاوتفيت في شكل غيبدل على حسب لي تون اللي باغي هو الى اخره. المهم ما غادي يكون عندنا شي نهار غادي يكون معاه فلوغ و فوالا. هاهي اللبسه وعقلوا عليها ان شاء الله.